السلام عليكم مشاهدينا. اليوم وصفتنا بعجينة طرية هشة محشية بهيدي الحشوة الرائعة مع الدجاج والجبنة وأيضا صوص البيشاميل، وأيضا رح نحط مع الفطر. كتير هيدي الوصفة اللي حتكون رائعة. إذا بتحبوا الفطائر الهشة الطرية بالحشوة البيضة الكريمي الرائعة، مكونات موجودة عندكم بالمنزل، عن جد رح تكون كتير هيدي الوصفة رائعة. تابعوا معي هذا الفيديو مشاهدينا الأعزاء للآخر واستفيدوا من هيدي العجينة الطرية ومن هيدي الحشوة المليئة بالنكهة. وما تنسوا انه تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل وصفاتنا الجاي. وهلأ خلينا نروح لهيدي الوصفة الشيقة. طيب، بداية عندي وعاء للعجانة بدي أوضع بقلبه الحليب الفاتر أو الدافئ، ومن بعدها بدي أرجع أضيف الزيت النباتي والزبادي أو اللبن الرائب بحرارة الغرفة، وأيضا بدي أضيف السكر والخميرة الجافة الفورية. نحرك هيدي المكونات مع بعضها لتمتزج. هلأ من بعدها بدنا نرجع نضيف طحين متعدد الاستعمالات، ومنضيف فوقه الملح، ومننقل هيدي الوعاء او هيدا الوعاء على العجين لنعجنها لمدة 4 دقائق تقريبا لا تجهز عندي وتجهز العجينة وتصير لا تصير عندي العجينة طرية بهيدا الشكل. هلأ بدنا نحطها بوعاء منرش بقلبه طحين، بنحط هيدي العجينة ومنخمرها من بعد ما نغطيها لمدة 45 دقيقة بحرارة الغرفة. بهيدا الوقت مشاهدينا بدي اسلق الدجاج. عندي طنجرة على النار، بحط بقلبها المي، ومن بعدها بدي اضيف صدورة الدجاج اللي بدون عظم او مع عظم حسب الرغبة. برش شوية ملح وشوية فلفل اسود وبتركن شوي على النار ليبلشوا يعطوني الزفر او الرغوة من الاعلى. بشيل قدر من الامكان من هيدي الرغوة، ومن بعدها بضيف بصلة وورقة غار، ما بحاجة أكتر من هيك، وبتركن ليستووا عندي ويكونوا جاهزين. عندي طنجرة على النار أو كسرول، بدي أوضع بقلبها الزبدة. بس تدوب عندي الزبدة بضيف الطحين وبحرك هيدي المكونات لتمتزج عندي بشكل جيد. طبعا المقادير رح تكون أسفل الفيديو موجودة بصندوق الوصف. عندي مرق الدجاج، هيدا استعملته من سلق الدجاج. ضيفوا شوي شوي. طبعا مرق الدجاج هون عندي اياه ساخن او فاتر، يفضل انه يكون هيك، بيساعد انه ما يتكتل عندي الطحين. بحرك شوي شوي على نار خفيفة ليمتزجوا عندي، ومن بعدها بضيف الحليب اللي هو بحرارة الغرفة او فاتر كمان. هلا رح ارجع استعين بشريط الخفق لانه بيساعدني انه يختلطوا عندي بشكل جيد وما يصير في تكتل، وبستمر بالتحريك ليصير عندي صوص البشاميل جاهز، كريمي وسلس بدون اي تكتلات، رائع جدا بهذا الشكل. هلا بنضيف شوية جوز الطيب وايضا شوية ملح، وبدي ارجع اضيف هون جبنة الموتزاريلا المبروشة، وبدي احركها شوية. هلا عندي الدجاج اللي نسفته من بعد ما برد، وبتضيف الفطر. طبعا فيكم تستعملوا فطر طازج، انا عم بستعمل اليوم معلب نظرا للاوضاع الراهنة. يفضل انه اذا كان معلب يكون نوعية جيدة. هلا بنحركهم وبتركهم على حدا ليبردوا عندي تماما. شوفوا عندي محلاهم. عندي العجينة صارت جاهزة، دوبلت حجمها. بنرفعها من الوعاء. شوفوا عندي هيدي العجينة كيف هي طرية. هلأ منرش شوية طحين على الطاولة وبدنا نباشر برق هيدي العجينة. بنكبسها شوي بإيدينا.
وبنرجع بنرش عليها شوية طحين ومنباشر برقة لنوصل للسماكة المطلوبة عنا. عجينة لينة وطرية. إذا تقريبا صارت عندي جاهزة. لحرقها شوي عن الجوانب لأتأكد كله صار نفس المستوى، يعني عن الأطراف، لأنه دايما الضغط بصير من المنتصف، الأفضل من النص وطالع ومن النص ورجوع رق العجينة. طبعا بمقطع مبروم بدي قطع هيدي العجينة لدوائر. اليوم العجينة رح تكون او الفطيرة رح تكون شكلها على ذوقي، وانتو حسب الرغبة بتختاروا الشكل اللي بدكم اياه، بس انا بنصحكم تجربوا هيدا الشكل لانه عملي وشكله حلو. هلا عندي هيدا العجينة من بعد ما بردت الحشوة تماما بحطها. ليش؟ اذا كانت سخنة بتش عند العجينة وبتتحسس بالرطوبة. هلا عندي بيضة مع شوية حليب، شوية بهار ابيض، وشوية ملح، بدي اخلطهم مع بعض. طبعا خطوة البيض مهمة. بدهن أطراف العجينة وبوضع القسم الثاني من الأعلى وبكبسه بشكل جيد لأتأكد أنه التصق عندي. أكيد هيدي العجينة ما رح تفتح عندكم بالفرن، ما في داعي للخوف إذا اتبعتوا هيدي الخطوات. هلأ بشوكة بعملها شكل عن الجوانب وبتصير عندي هيدي الفطيرة جاهزة. شوفوا عندي ما أحلاها. مثل ما قلنا بمنتصف العجينة بنحطها، ندهن الأطراف بشوية بيض، ما بحاجة نكتر، يعني خليط البيض اللي عملناه. بنلصق العجينة التانية فوقها، بنكبسها بشكل جيد. عندي هون صينية صفيت عليها هيدي الفطائر، وبدي ارجع ادهن الفطائر من الاعلى بخليط البيض. طبعا لازم ادهنها بخليط البيض لانه اذا دهنتها بالزيت ما بتحصل على هيدا اللون اللي شفتوه عندي بالفيديو. هلا هون عندي خطوة بدي جرحها شوي بالسكينة. هيدي الخطوة احتمال كبير ما تبين عندكم بعد الخبز، ولكن انا حبيت اعملها. هلا عادة بتبين بالعجين اللي فيها كمية زبدة كبيرة مثل عجينة الميلفي. هلا من بعد ما زيحها طبعا بدي رش عليها شوية سمسم لأعطيها شكل حلو. واذا بدي السمسم يلتصق لازم ادهنها بالبيض. اذا دهنتها بالزيت ما رح يلتصق عندي هذا السمسم. رح ضيف الحبة السوداء او حبة البركة عليها من الاعلى، وبدي ارجع ايضا شوي ادهنها بخليط البيض، ما بكتر كتير، يعني شوي من الاسفل شوي من الاعلى، اسفل واعلى السمسم. ورح تكون عندي جاهزة لتدخل على الفرن. على الفرن درجة الحرارة 180 سلسيوس. هيدي العجينة بدي ادخلها تقريبا شي 10 دقايق، بنتبه عليها مع المراقبة وبتكون عندي جاهزة. هلا اذا الفرن عندكم ما بيشتغل من الجهتين بنفس الوقت، حطها قريبة على الاسفل تقريبا شي 6 دقايق، برجع بعدين بحمرها شي 4 دقايق من الاعلى، وايضا بتكون عندي جاهزة. بسم الله لندوق هيدي الوصفة الرائعة. رائحة شهية، ما في ريحة بيض أبدا. شي كتير طيب. طعمة الدجاج مع هيدي الخلطة كتير كتير رائعة. بتعرفوا شو؟ طراوة العجينة مع طراوة الحشوة ما تتخيلوا قديش هي طيبة. عن جد. البشاميل، الدجاج، هيك الوايت صوص هيدا كتير كتير رائع، جربوه. هيدي الفطاير لشهر رمضان كتير منيحة، جربوها مشاهدينا الأعزاء.
وإلى اللقاء إلى حلقة مقبلة من مطبخ شيف أحمد.